فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا
آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون
أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف؟
قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أبطلت السحر وما كانوا يعملون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين وتسبحه بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عجزت الألسن عن تفسير صفتك وحسرت العقول عن معرفة كنهك فكيف يوصف صفة كنهك برحمتك يا أرحم الراحمين